جنيناه من ورا حورية. وين صارت بنتي حورية؟ قال ساعة اودي بركات يم بيت ابوه وارجع، البيت بهجت افندي، ما وصلت يمكم؟ بنتي حورية ما جتي؟ هي هم عايسه، اضموها وتقولوا لي ما جتي، ترى جتي وطبت هنايا. جتي حورية. وينها؟ بغرفه شفيق. وين؟ بغرفه شفيق. ما دا اسمع. قالت لك بغرفه شفيق. ناسبنا الافنديه واخذ بيتي حورية، ناسبنا الافنديه واخذ بيتي حورية، هلا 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 هلا. زكية كبعت. يما خوفتني، ما عاجبها. وهي شو ودها بغرفه شفيق؟ غير تسالني اقبل اني لو لا يلا تروح. قحط الزلم اشتق ودهم المراضي. وين عين غرفة شفيق ابنك شفوقي أفندي؟ هذيك غرفة شفيق. هناك غرفة شفيق؟ نعم. شنو سبنا الأفندية؟ أخي حورية ناسبنا الأفندية. شفتي؟ ترديني اخلي حورية هنا؟ حتى زكية داقوقه يومية جاية وقاعدة هنا ببيتهم وقابلتني. ناسبنا الأفندية واخذوا بيتي حورية، هلا هلا هلا. يما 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 بنتي شويش سووا لك؟ ماكو شي يما. يما وجهك اصفر مثل الكركم، سواها بيش بيت بهجة افندي، وجه سواك ضربوك عقاك، احكي لي. شوية دختي ووقعت. شلون دختي وقعتي؟ ما تقعدين بعد اليوم، الا تروحين للبيت، بيتك اولى بيش، ما تظلين هنايا ابد. تركيها زكية، حورية ما راح تطلع من هذا البيت. شلون عيني شفوقي؟ ما تطلع. ليش؟ حورية زوجتي وانا اللي قرر هذا الشيء. على عيني وعلى راسي شفوقي افندي، بس انا هم عندي شرط، تجيب لي امك وابوك يجون لهنا ويقولوا لي موافقين حورية تظل هنا، وانا هسه اطلع واتركها يمك وما اجي بعد. اخذيني يما زكية وياك. حورية سمعيني. كافي شفيق، اهلك ما يقبلون اعيش وياهم، وياك لوحدك ما اقدر اعيش، يدز لي طلاقي وخلصني. سمعت عيني شفوق، خب انا ما حكي، هي حكت، ادز لها طلاقها، واذا شفتك هناك مرت اللخ الا افقسها لعيونك التنين.